بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتنا عاود دخلنا rideau هذا خوتنا واجد مخيط، ربي يبارك خوتنا. دخل الباج تاعو وكيما هذا الباج، ودخل ال blanc cassé، وعندنا ال motifات تاعو ثاني دخلوا، وكاينه ثاني ال gris، كاين ال rose، ربي يبارك خوتنا. درنا له سعر ما شاء الله 150، لي دي زوج 280، مخيطين وواجدين، وال métrage تاعو باهي كيما راكم تشوفوا. ال plissé كيما راه يجي مبليسي على 7، يعني فيه مترتين ونص على مترتين و80 في الطول تاعو، ولا مترتين و75. تشكيلات راهم باهيين. Bon، هذا ال gris هذا ثاني جديد، رسمة جديدة في ال blanc cassé. كاين هذا الرسمة كيما هذاك البيج، هو جاي في ال blanc cassé ومن بعد يزيد يدخل ال blanc تاعو. كاين ال gris هذا الرسمة، كاين الباج. هذه خلصت لنا وعاودنا منها، عجبتكم بزاف بزاف، هذه عاودت دخلت خاوتنا. كاينه هذه ال blanc cassé راح على الباج اللي كما رانا مصورينها نهيه، وعندنا ال rose تاع الرسمة هذه. مرحبا بكم خاوتنا، كما راكم تشوفوا من بعيد، سعر ما شاء الله، السلعة باهيه، خياطة تاعو باهيه، voilà ربي يبارك. rideau مخيط وواجد، ليدي واحد ب150 فقط، وليدي ثاني زوج ب280. العنوان تاعنا ولاية برج بوعريريج، بالضبط في مونيا قدام بازار أحيدات، كملوا تدروا. مرحبا بكم عندنا خاوتنا.